السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بالجميع في قناة يوميات فايزة أم نبيل. نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو، هذا المنظر الرائع. جينا نفطروا هنايا، ولكن ما غادي نفطروا الفطور ديالنا جبناه معانا، ما غادي نمشيوش للقهوة. الحال الصهد سخون بزاف. هنا راه تقريبا الحرارة بحال ديال المغرب، وما كيعجبنيش انا في العشيه نخرج كيكون الصهد وما كتدوريش بخاطرك، وما فضلت عاود نديرو البيكنيك الغداء، نديرو الفطور. غادي يكون فطور رائع على جنب الواد، على هاد المناظر الخلابه. ما شاء الله سبحان الله على مناظر. فكره زوينه هادي، الواحد يخرج الصباح هكايا، دابا هادي 8 ديال الصباح، ويبروفيتي في هاد البروده ويدور ويتسارى، ومنين يسخن الحال مع 12 ولا الوحده يدخل بحالاتو للدار ديالو، لان في العشيه كيكون سخون الحال. هنا تقريبا الحراره بحال المغرب. خليكم مع الفيديو، غادي يكون رائع ان شاء الله، غادي يكون زوين. غنصور لكم مناظر زوينه بزاف، ومن فضلكم حركوا الجرس وديروا اعجاب. وكنشكر البنات اللي كيدخلوا عندي دائما كنشكرهم بزاف، كيشجعوني، الاخوات حتى الاخوان. هذه بحال شكل غابه صغيره جايه على جنب هذا الواد هذا. شو تبارك الله الخضوره، وهاد البلاصه ما ضرباش فيها الشمس، ربما تبارك الله. هنايا البرك غير جايل، كيعيش غير بوحديتو هنايا في هاد الواد هذا. خيرات الله في ارضه. شو البنات، هذا المنظر رائع اللي اختارينا فين نجلسوا. منظر غزال فيه الهدوء، وهذا الواد، هذا النهر هذا تبارك الله، المصافي فيه كي الذهب. الفطور ديالنا هنا غادي نفطروا كي قلت لكم فين اختارينا نجلسوا. هاد الطبله، طبيعه هنا في هاد القنت هنا اختارينا غادي ندوي نفطروا ان شاء الله. انا اختاريت ندير الفطور في الصباح، ما غادي نديروش الغداء، لان الغداء كيكون الحال سخون وكتكون الدنيا عامره وما كيكونش واحد الهدوء. فطور عادي ديالنا بحال اللي كنفطروا في الدار. شو تبارك الله، هاد الطبله هادي جايه على جنب الواد، فطور رائع ولا في الخيال. البلاصه جو دير البلاصه فين كتفطر، اما الفطور راه عادي كأي فطور في المنزل. داز فطورنا غزال على جنب هذا الواد، هذا المنظر هذا الرائع. شوفوا البركه البنات، هذا البرك هذا راه غير جايل، ما ديال حتى واحد، عايش هنا في هذا الواد هذا. بارك جاي غزال، جاي كبير بزاف.
شوف تبارك الله الخضوره. هذه هي الطبيله وها الوادي. على اصوات البط. فطور ولا في الخيال، فطور على الضفه، ضفه النهر. طبيعه غزاله، كل شيء خضر تبارك الله، والماء صافي. هنا في هذه الارض السعيده في بلاد الغربه ما كايناش العائله، ما كاينش فين تمشي وتضايف وتفوج. الواحد كيدير خريجات هكايا، هاد الخريجات كافيه باش كتفوج. وبالخصوص هاد العام كاين هاد الوباء، ما مشيناش للمغرب، توحشنا العائله. نحاولوا نخرجوا هكايا خريجات زوينين في بلايص زوينين باش كنطيروا داك القنط، داك الغمه، وقله العائله وقله الحباب. شوف محيط الصباح، شوف انت باقا البارك باقي خاوي، ولكن الا جيتي في لابخيميدي في العشيه غادي تشوفوا عامر. شوف سبحان الله البط البرك غير جايل غير بوحديتو. شوف الطبيعه اللي في هذا البارك هذا، الورود تبارك الله، الواد غزال والورود والبرك. كاين شي ما احسن من هذا الشيء؟ خيرات الله في ارضه. البارك باقي دابا غادي 9 الصباح وباقي خاوي قليل. ندوزو الصباح هنايا حتى يسخن الحال 12 وهادي ندخلو بحالاتنا نتغداو في الدار. شوف البنات البرك عطيناهم ياكلوا، عطيناهم غير طريف، مساكن جيعانين، غير طرفوا وتجمعوا بزاف. شي وحده جايه بعيده مسكينه الجوع، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. كلشي كلهم هذه غير كاينه غير وحده اللي بيضه. شوف الاخرين جايين، شوف. جيب لهم تاكلوا ياكلوا. هي في الحقيقه راه ممنوع تعطيهم ياكلوا. دابا هادو عايشين غير في هاد الواد هذا، ما غير بوحديتهم، زعما ماشي بخيفي ديال شي حد. شوفوا مساكن وحدين جايين بعادين. ها سبحان الله ما شاء الله، كل واحد كيتضارب على كرشه. شوف الاخرين شافوهم مجموعين هما جايين بعادين، الجوع وما يدير. شوف كلهم جايين. شوف كي جاي كلشي كيسبق، سبحان الله كل واحد كيتبع الكرش ديالو مساكن. شوف كيتجمعوا. مساكن الجوع فيهم.
شوف هذوك جايين بعادين، شوف. جيب ديك القريصه، بقات وحده. جينا نفطروا هنايا، فطرنا حتى البرك معانا. راني حاضيه، الا كان شي واحد لا سيكوريتي ولا هادي ما يبغيش نعطيوهم ياكل. شوف مساكن. هما بعادين وكيجيو مساكن. مكان غزال، عجبني الواد صافي كيذهب، واحد الهدوء والبرك. فطور زعما في الحقيقه درنا هاد الصباح ولا في الخيال. الماء صافي تبارك الله كيذهب وبارد، ولكن ممنوع تعوم. نتمنى التصوير يكون زوين. هنا البنات كيتسالى الفيديو ديالي على هذا المنظر الرائع الشيق. ونقول لكم الى الفيديو المقبل بحول الله، وكنطلب منكم من فضلكم حركوا الجرس وديروا اعجاب. وكنشكركم جزيل الشكر للمتابعه، وكنشكر البنات اللي كيدخلوا عندي ويشجعوني. كنقول لكم مع السلامه. باقا الدنيا خاوه، بداو كيجيو الناس. هنا البنات كيتسالى الفيديو ديالي على هذا المنظر الرائع الشيق. ونقول لكم الى الفيديو المقبل بحول الله، وكنطلب منكم من فضلكم حركوا الجرس وديروا اعجاب. وكنشكركم جزيل الشكر للمتابعه، وكنشكر البنات اللي كيدخلوا عندي ويشجعوني. كنقول لكم مع السلامه.